شو عم بتقلي لك يا مدام؟ انه ما في تحسن يعني؟ والله يا دكتور ما بعرف، مع اني عم باخذ الدواء بانتظام. لك يا عمي مش معقول، شو عم يصير معي؟ ما في تحسن ابدا ابدا؟ ما في تحسن ابدا، اوجاع اكثر من الاوجاع اللي عندي اياها، وجع معده وبطن، رح موت. لك ما معقول، لك يا مدام، لك انت ما عم تاخذي تحميل مثل ما وصفت لك اياهم. وصفت لي اياهم تحميل الصبح وتحميل بالليل. لك ما تجننيني، اقوى تحميل اعطيتك اياهم انا. لك يا عمي نص سكان الكره الارضية بياخذونه ماشي حالهم. يا دكتور ما بعرف شو بدي اعمل، مثل ما خبرتك ما في تحسن، وجع معدتي رح يموتني. فاذا مدام انا برايي ترجعي تروحي تعملي فحوصات وتعملي صوره لنشوفوا شو عم بيصير معك. ايه okay خلص okay. إيه؟ لازم هلا اجى وقت تحميلة المسا. تحبي تحميلي فوتي لهون، انا اذا بروح بقعد هونيك يعني ما عندي مشكلة. لا عادي دكتور خليك. لا لا شو خليك؟ إيه؟ وين وين؟ خليك عادي دكتور، ما كلها ثانية وبيمشي الحال. تيجي بتروح من هون. وين في ناس يا دكتور؟ ما عادي عادي. عادي. يلا إيه دكتور كلها دقيقة بس بدي كباية مي. انت كرم عينك ما شو المي مدام؟ ما هي رطبة مدام، هيدي هي رطبة. الا مع مي. مع مي مع مي. معي؟ كباية مي اعمل معروف. تسلمي سموريتي. تفضل هذا مي. ميرسي دكتور. اهلا. او لك هلا رح يبين معك شيء انه ليه مش عم تحسن؟ بين مدام. كيف؟ دور بالتحميلة. يعني لازم نغير التحاميل. لا بدنا نغير المدخل مدام. no. ما فهمت كيف يعني؟ مدام انت لما بتعلى حرارتك من وين بتاخذي الحرارة؟ من هونيك. ايه. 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 يلا لحظة. ايه. أولا تبين؟ 37. الحمار وين الواحد بيبعث له؟